عباد الله مما يدل على فضلها وعلو قدرها أن الله جل وعلا أقسم بها في كتابه العظيم. قال سبحانه وتعالى: والفجر وليال عشر. ومما يدل على فضلها أيضا قوله صلى الله عليه وسلم: أفضل أيام الدنيا أيام العشر. يا من يصلون في بيوتهم، يا من يصلون في بيوتهم، يا من يتهاونون عن الصلوات، يا من فتحوا أبصارهم إلى الحرام، يا من فتحوا أسماعهم إلى الحرام، يا من أطلقوا ألسنتهم في الحرام. اتقوا الله جل وعلا في هذه الأيام وعودوا إلى الله، عودوا إلى الله، ارجعوا إلى الله، اتقوا الله، فإنكم في موسم عظيم لا ينبغي لمن آمن بالله واليوم الآخر أن يغفل عنه، لا ينبغي لمن أيقن بالموت أن يغفل عن هذا الموسم العظيم. اتقوا الله وانفضوا عنكم غبار الغفلة وارجعوا إلى الله واجتهدوا وشمروا واسألوا الله العون، اسألوا الله العون على العبادة، فإنها أعظم أيام الدنيا، كما قال نبينا صلى الله عليه وسلم. قال صلى الله عليه وسلم: أفضل أيام الدنيا أيام العشر، أفضل أيام الدنيا أيام العشر، أفضل أيام الدنيا أيام العشر. قيل: ولا مثلهن في سبيل الله يا رسول الله؟ قال: ولا مثلهن في سبيل الله إلا رجل عفر وجهه بالتراب. فيا لها من أيام عظيمة، يا لها من أيام عظيمة، يا لها من أيام جليلة، يا لها من أيام مباركة، يا لها من أيام شريفة. ما أعظم غفلتنا فيها، ما أعظم تفريطنا على أنفسنا فيها. يا لها من أيام ليس في أيام السنة كلها أفضل منها، بل ليس في أيام السنة ما يوازيها عند الله جل وعلا، وهو الذي أقسم بها سبحانه. فيا هنيئا، يا هنيئا والله، يا هنيئا لمن تفرغ فيها للعمل الصالح وتخفف من الدنيا، ويا سعادة من اجتهد فيها بطاعة الله، ويا فوز من استثمرها بكسب الحسنات والبعد عن المحرمات وترك المنكرات. فأوصي نفسي وإياكم أحبتي في الله، أوصي نفسي وإياكم، وأنصح لنفسي وإياكم، أوصي نفسي وإياكم بالاجتهاد في هذه الأيام المباركة الشريفة واستثمارها وعمارتها بكل عمل صالح يقربنا إلى الله سبحانه. يا مدرك العشر قد أدركت مكرمة، فكن بما يرضي الرحمن مشغولا. يا مدرك العشر إن الله عظمها، بهن أقسم رب العرش تبجيلا. يا مدرك العشر بادر في عمارتها، وأكثر الذكر تكبيرا وتهليلا، وجد في السير للفردوس مجتهدا، فالأجر فيها من الرحمن مأمولا. إذا أتيت بيوم الحشر في فزع، تلقى ثوابك عند الله مكفولا.